مبروك مبروك للكرة التونسية، ومبروك للملعب التونسي ولإدارة الملعب التونسي وللاعب خليل العياري. إنجاز كبير وكبير جدا بالنسبة لي أنا للكرة التونسية صراحة. حتى وان البطوله التونسيه في الحضيض، ولكن بالفوضى هذه الكل نجمنا نخرجوا منها ملاعبي يمشي لنادي كبير اسمه باريس سان جيرمان. باريس سان جيرمان قريب جدا من تفعيل بند العقد مع الملعب التونسي على للاعب خليل العياري. ان شاء الله يا ربي في قادم الايام نشوفوا الامور تتم ان شاء الله، ويبدا خليل العياري لاعب لباريس سان جيرمان رسمي، وان شاء الله نشوفوه متالق، وان شاء الله نشوفوه نجم من النجوم في البطوله الفرنسيه. والله انا فرحان برشا، مانيش ولد الملعب التونسي، ولكن انجاز كبير للبطوله التونسيه، انجاز حققناه يعني بصراحه في وسط فوضى، في وسط بطوله يعني اندثرت البطوله التونسيه، يعني ما عادش عندها هويه، ما عادش نشوفوا فيها، ما عادش نشوفوا في الملاعبيه، ما عادش نشوفوا في ناس تحترف لا في الخليج ولا في غير الخليج بصراحه. ولكن في وسط الفوضى هذه الكل شوفوا ملاعبي كيما هذا يمشي لباريس سان جيرمان. مبروك والف مبروك للاعب وللنادي وللكل وللكره التونسيه. ان شاء الله يا ربي الناس تفهم والجمعيات يفهموا اللي التكوين هو اساس كل شيء. اللي راهو كي تخرج ملاعبي راهو هذاك هو المرابح الكبيره الماديه والفنيه حتى للمنتخب الوطني التونسي في المستقبل. رانا رانا في التسعينات وفي الالفينيات خرجنا برشا ملاعبيه مشاو للخليج، مشاو بعض البطولات الفرق حتى المتوسطه في اوروبا، لكن في 10 ولا 15 سنه الاخيره تاخرنا برشا، بطولتنا ضعفت برشا، ما خرجناش ملاعبيه، ما كوناش اجيال باهيه بصراحه. الفتره الاخيره بعدنا برشا عن الحقيقه نتاعنا والواقعيه نتاعنا. ان شاء الله تو هذه لحظه البدايه ان شاء الله. النوادي وان شاء الله المسؤولين في تونس زاده اللي هي معناتها مشكل، مش مشكل لاعبين ولا مشكل تكوين، مشكل عام يعني بالملاعب، ونعرفوا كل شيء المشاكل الكبيره الموجوده في تونس. ان شاء الله الامور تتصلح، وان شاء الله يا ربي خليل العيار هذايا ينجح مع باريس سان جيرمان، ونشوفوه نجم النجوم ان شاء الله في البطوله الفرنسيه. مبروك عليه ومبروك لتونس ومبروك للملعب التونسي. شكرا لكم.